لو قلبنا البروبلم دلوقتي بدل ما هي ريجريشن، تعالوا نشوف السنجل نيورون يقدر يحل لنا الكلاسيفيكيشن بروبلم ولا لا. الفرق دلوقتي انه بدل ما كان الديسيجن باوندري او بدل ما كان احنا الهدف ان احنا نجيب كيرف بيفيت البوينتس، لا احنا دلوقتي هدفنا ان احنا نجيب ديسيجن باوندري او ديسيجن هايبر بلين، بمعنى انه الهايبر بلين يفصل ما بين السيت اوف بوينتس اللي على اليمين عن اللي على الشمال او اللي على جانب عن اللي على جانب اخر. وبمعنى انه الايرور هنا هيبقى زيرو لو البوينتس دولت سيبريتد بيرفكتلي، مش لما المين سكويرد ايرور يبقى مينيمم، وهنا الاوبجكتيف اختلف تماما. طيب تعالوا نشوفها ماثماتيكالي. هو نفس شكل الاوبجكتيف فانكشن ما اختلفش، بس الفرق هنا انه النيورون مش هنسيبه لينير زي ما هو، لا احنا هنحط عليه اكتيفيشن فانكشن المره دي. هنفترض ان هي الستيب فانكشن او السيجمويد فانكشن او وات ايفر، المهم انها فانكشن بتفرق ما بين الثريشولد اللي هو البايس. لو الانبوت اعلى من الثريشولد فهنقول 1، لو اقل هنقول 0 او -1. بالطريقه دي الاوتبوت بقى ديسكريت ونقدر نعمل بيه كلاسيفيكيشن. وزي ما قلنا الايرور هنا اختلف، ما بقاش هو المين سكويرد ايرور، ولكن الايكويشن زي ما احنا شايفينها هنا كده هنلاقي ان هي نفس الايكويشن تقريبا. طيب يفرق معانا ايه؟ تعالوا نشوف الاسامبشنز اللي كنا حاطينها اللي خلتنا نلاقي سنجل سوليوشن في حاله الريجريشن. اول اسامبشن انه الاوتبوت هو نويزي فيرجن من الانبوت. الاسامبشن ده ما عادش فاليد اني مور. ليه؟ لانه الاوتبوت هنا ما هواش كونتينيوس اوتبوت. الاوتبوت هنا هو عباره عن يا 0 يا 1 او -1 و1، فما عادش فيه فكره الايرور، ما عادش فيه فكره البروبابيلستيك ايرور او النويز اللي كنا قادرين نعمل لها موديلنج باستخدام الجاوسيان ديستريبيوشن، وقادرين ان احنا نعمل ماكسيمم لايكليهود استيميشن زي ما كنا بنعمل قبل كده في حاله الريجريشن. طيب ده ماثماتيكالي هيؤدي لايه؟ هيؤدي انه السيت اوف ايكويشنز اللي فردناها قبل كده هنلاقي انه some equations will vanish. طيب انهي equations اللي هتروح او اللي هتبقى بصفر؟ اللي هتبقى عندها الديسيجن باوندري نجح ان هو يفصل ما بين البوينتس صح. يعني بمعنى ايه؟ يعني لو انا عندي y سوبرسكريبت i ب1 ده الديزايرد، والكلاسيفيكيشن طلع لي 1 برضو، فالايرور هنا هيبقى بزيرو والايكويشن دي هتفانش تماما. طيب في الحالة دي هيبقى عندنا some equations هتروح، وبالتالي عدد الايكويشنز هيبقى أقل من عدد الانونز، وفي الحالة دي هيبقى عندنا infinite solutions، وبالتالي ما بقاش عندنا single solution والnormal equation is not valid anymore. طيب تعالوا نشوف جرافيكالي شكل او نحاول نفهم النتيجة دي جرافيكالي. هنلاقي انه لو انا عندي two classes، class 1 و class 2، وقادر ان انا اجيب ستريت لاين، الستريت لاين ده بيفرق ما بين التو كلاسز، هنلاقي انه الستريت لاين ده مش هو الوحيد. هنلاقي ان انا لو عوجته شويه ما زال عندي الايرور بزيرو، ولو عوجته شويه الناحيه الثانيه الايرور برضو بزيرو. ده على مختلف عن حاله الريجريشن، لانه في الريجريشن كل ما هغير الستريت لاين كل ما الايرور هيختلف. فانا عندي وان ستريت لاين هو اللي بيجيب لي المينيمم ايرور، والباقيين الايرورز بتاعتهم اعلى. هنا لا، كل الستريت لاينز دي بتجيب لي مينيمم ايرور، لانه الايرور هنا هو بيعبر عن هل البوينت سيبريتد صح ولا غلط. كل الستريت لاينز ديت بتسيبريت البوينت صح، وبالتالي عندي انفينيت سوليوشنز. طيب اعمل ايه علشان اخليه وان سوليوشن؟ ان انا احط كونسترينت على الاوبتمايزيشن بروبلم، ان انا مش بس عايز امينيمايز الايرور، لا انا عايز كمان انذر كونسترينت علشان اختار لاين واحد بس من الانفينيت لاينز دي. احنا يعني هنت عن الكونسترين دي، بس مش هنجو ديبر انتو ات. ان انا ممكن اقول ايه؟ ان انا عايز الستريت لاين من دولت اللي بيفصل ما بين البوينتس دي بالماكسيمم ديستانس، يعني يبقى البربنديكولار ديستانس ما بين البوينتس اللي على اليمين ماكسيمم اكبر حاجه، واللي على الشمال نفس الكلام. يعني اكني عايز الماكسيمم ديسيجن باوندري، وده بنسميه سبورت فيكتور ماشين كلاسيفاير. احنا مش هنتعرض له، بس دي احد الحلول اللي تخلينا نلاقي سنجل سوليوشن. طيب لو ما عملناش كده فبالتالي فكره النورمال ايكويشن از نوت فاليد. طيب نعمل ايه؟ هنستخدم نيوميريكال سوليوشن.